أما زاد ابو حسون 53,000 ريال. في صرمين. مين زاد يا شباب؟ والله ضحيتوا صوبة بدون فائدة، ما راح بيعهم بهالقيمة هاي ولا راح بارك لكم فيه. زيدوا تحركوا. لا للسلطة ولا للجاه. هي لله، هي لله. 55,000 ريال أهل العرارة. أهل المدينة. أهل المدينة بارك الله فيكم. جايين من الرياض لهون ليتبرعوا. قوس الحرية في سرمين. 56,000 ريال يا شباب. تنسيقية سرمين في جدة. ما شفت ولا واحد من الحولي هيك طلع هيك شوي، بس والله في كثير شباب. 56,000 ريال. 70,000 ريال. زيد ما عندك مشكلة. 70,000 ريال بارك الله فيك. 70 70,000 ريال يا شباب. مين زاد؟ يلا يا شباب. تجهيز غازي استنادا لقول الرسول عليه الصلاة والسلام: من جهز غازيا في سبيل الله كأنما غزا. في ثلاث حرايق تبرعت كل وحدة 5000 ريال لتجهيز غزاة. الله أكبر، الله أكبر. لبيك يا الله، لبيك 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 يا الله. سجلوها أبو جلال، سجلوها. لا تسجل اسمي، دفعت كاش أنا. 95,000 ريال. شوف لي صار. 95. الأستاذ أحمد السيد يوسف ب 95,000 ريال. في داعي نحرك المزاد. 90,000 ريال من عبد الرحمن. 100,000 ريال. 100,000 ريال. 100,000 ريال. وين المية يا شباب؟ المجاهد عبد الرحمن، المجاهد الأول في سرمين. صفقة للأستاذ عبد الرحمن يا شباب، أرجوكم. يا شباب رمز من رموز سرمين عبد الرحمن، والله رمز للعطاء. 105,000 ريال. 105,000 ريال يا شباب. وين ال 105,000 يا شباب؟ يا شباب أنا عم لاحظ نفس الأسماء عم تتكرر، زيد ولا 100 ريال. والله العظيم ما عم يشحتوكم، هذا دم شهداء يا شباب. ابو عبد الرحمن، ابو عبد الرحمن. يلا يا شباب. كم عبد الرحمن؟ 120 صح؟ 122. 122؟ 125,000 ريال. 125 عبد الرحمن. وين؟ الاستاذ ابو عبيده 105، 105، و500 يا شباب. 500 على فكرة. 130 ابو ادهم. حتى ولو رسم ما راح يرسم من قلبنا. ابو بدر. بارك الله فيكم. لحظة شوي، لحظة. لحظة لحظة لحظة. نعم، صور شوي شوي يا اخي. لحظة شوي. الله حيو، الله حيو. هذا الشاب الحلو تبرع ب 100 ريال. الله حيو، كمان زاد 500، صرنا 132,000. ميزان. نعم، 132,000. 132 و500، 132 و600. يلا يا شباب، 132 و650. 135,000. شوف لي الشغلة هناك، 135,100 كمان. هو 131 وصل. 4000. سجل محمد، سجل. صبرا، بارك الله فيك. يا شباب الكاش بهمني اهم من اللي. يلا يا شباب، و50 و250. نعم. يا الله عبد الرحمن، الله اكبر. يا شباب رجاء حيوا عبد الرحمن من قلبكم. مشان الله حيوا عبد الرحمن من قلبكم، ارجوكم رجاء اخوي. عبد الرحمن رمز من الرموز. الله اكبر. الله يقويك عبد الرحمن. الله تعال تعال. قول تبرعت. شوف الشباب تبرع ب 50 ريال. عبد الرحمن الله يشفيك، عبد الرحمن الله يشفيك، عبد الرحمن الله يشفيك. الشاب الحلو هون زاد عن مزاد ال50. وين الشباب اللي تبرع؟ الشباب وين تبرع؟ انتهى المزاد. بارك الله. نعم نعم. الله يبارك. 2000 ريال. الله يبارك. بارك الله فيك، بارك الله فيكم. يا ريت يا ريت يا شباب لمين بدكم، ارجوك لا تسكر لي المزاد. زاد على بارك. 500 عبد الرحمن. يا شباب عبد الرحمن سرواني صغير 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 صغير، اصبحت نجم انا امام عبد الرحمن، بارك الله فيك. ايوه عبد الرحمن يا شباب، هو شو اسمك عمو؟ متبرع زاد عليه والشاب الصغير قديش كمان زد؟ يا شباب المزاد ب 135 والاخ تبرع ب 5000. الله اكبر. الله اكبر. صار 140 اللي عندك. 140000. وصل 140. 140000. 140000 بارك الله فيك. المزاد 165 دفع 5000. 140000 ريال. شو اسمك؟ خذ يا ابو. شو اسمك يا عمي؟ شو اسمك حبيبي؟ انت بطل من ابطال سوريا، شو اسمك؟ يلا خذ يا ابو جلال. يا الله، شوفوا البطولة من الاطفال، شوفوا شوفوا اطفال سوريا، اطفال المستقبل يا شباب. بارك الله فيكم. نعم حبيبي. يا شباب بعد في عندنا مسابقات، ارجوكم استنوا شوي. والله والله ما بتصير. ولاد ابو شعيب كل واحد 1000 يا شباب. صار يا عبد الرحمن شكل كبير القوس، انا قدمته لك وشو ما كنت. هاي الشمعة كمان تبرع فيها. تفضل يا شباب. يلا شيلوا. كفنا ابو خالد يا شباب. عبد الرحمن الله يشفيك. عبد الرحمن الله يشفيك. عبد الرحمن ابو خالد.